السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا. راهب أبو غضب ويا البارت التاسع عشر. لا باوعلي وخزمني، ورجع باوعلها حكى بكل هدوء. أتعجب على هدوءه. راهب جاش تردين آخذك البيت جلال العام. أم أحلام وسف عليك يا ابن بطني، خلي أحطها الحكاية بإذنك. ترى أنت ما أخذت حقك من عمك ورحت دمرت بنته بذنب أبوها. اسمع كلامي وما راح أعيده. عندنا ناس هنا وجيران وأهل وأحباب، إيش راح يقولون لو سمعوا بيك جايب مرة حاطها ببيتك، والكل يدرون ما بتزوج بعدك. لذلك عرسكم الأسبوع الجاي، ما أريد كلمة زايدة. وأنتي بنيتي مسحيها بوجهي يا بعد عمتك. ترى ابني وعارفة من يحقد ماكو بقلبه رحمة. هذا هو يا الغالية يجرالش التردي. لا بغيت قاعدة وأبلع بريقي، ردت أقلها ما راح أخلي أحد يشوفني. بس جوابه سكتني شوية وترخص منها. بقينا بس أنا وهي وفاطمة. أم أحلام أفطيم يمه، الغرفة اللي بصف غرفة أخوك فوق، أصعدي رتبيها المرت أخوك حتى تنام بيها. لا قامت فاطمة بدون كلام، وأنا بقيت يمها. أم أحلام اسمعي بنتي، من أقلك بنتي لأن اعتبرتك صدق بنتي. مالي شغل بالسواء أبوك، لأن الله يحاسبه إليه مو إلي مو إلك. الصار صار، ما نقدر نغير شي بعد. وأنا أريد أسوي لكم عرس لأن ما أريد يظل هذا الشي بنفسك. لارا قاطعتها قلت لها عمه أصلا ما رايدة عرس ولا شي. أم أحلام خليني أكمل يمه، انتي تعرفين شي وأنا أعرف شي ثاني، والناس ما ترحم. ما أريد أوقف بين الدين الله هواي وأنا أتحاسب عليك. وإذا صار العرس ضميري يرتاح. يمه ترى راهب خوش زلمة، بس الوقت والذل والتعب كفيلات يخلن قلبه يقسى. لا عاش طفولته حال حال الأطفال، ولا شاف أبوه وشم ريحته، وحتى من كبر وليد يتعلعل وشبع قهر. والله إذا أحكيلش تنقهرين عليه. مو منه طفل عمره ما يتجاوز ال10 سنوات، وشبع ضيم وكتل من خاله اللي هو أخوي ابن أمي وأبوي. ما رحم بحال أخته، وقال هذا يتيم ودمعة اليتيم لها حوبة عند ربها. كبر راهب ودخل كلية الضباط عبالي يرتاح ويريح قلبي، بس كان يجيني هلكان من التعب والتدريب اللي إذا تاخذه النومة دقيقة يصدرون بأمره عقوبة تكسر الظهر. مسمار بلحم بصبع رجله كبير، بس صايرة مثل الخراج، وصبعه وارم حتى رجليه ما يقدر يمشي عليها. قلت له يما روح اطلب اجازة كم يوم بين ما تطيب رجلك. وصدق راح اخذ وراح لهذا الكبير مالتهم، والكبير الله اللواء مدري العميد، وكان راهب بيده عكازة يتعكز عليها لأن حالته فدمره وصل الألم للعظم. دخل يمه وقال له سيدي أريد إجازة يومين ثلاثة، أريد أسوي عملية برجلي. قال له وش بيها رجلك حتى تسوي لها عملية؟ قال له سيدي بيها مسمار لحم وما أقدر أداوم. جاوبه شو أنزع بسطالك خلي أشوفه. وليدي هم ما كذب الخبر، دنق نزع بسطاله وجاوب يقول ما حسيت غير بالألم فظيع، عبالي رجلي انشلعت وأنا أشوفه شلون يجعب العكازة. ضغط على رجلي وعصر مكان المسمار لحد ما طق الدم منه. يقول أنا قوة كاتم صرخي لأن الألم فظيع. هو أنا ليلي ما نايمة من الوجع، النوبة العميد عصبها بدون رحمة، وأنا أشوفه شلون ضاغطها ويدوس بكل قوته على المكان. شاغت روحي بدون صوت، لأن بس أحكي عاقبني عقوبة أشد، والمعروف عنه ما يتفهم عقوبته قاسية بدون رحمة. تالي قال له روح ارجع لموقعك، وهاي سويت لك عملية بدون إجازة وبدون بج حتى ما تعيدها بعد. وغيرهن مصايب هواي شلون تردين ما يغسل قلبه وهو شارب كاس المر وجارعة باثنين إيديه. لارا هي تحكي وأنا صافنة عليها ما أعرف شنو أجاوبها. أم أحلام المرة اللي تعرف تكسب الزلمة سايسي بنتي. أدري عصبي وطبعه صعب، بس كل شي بالمساية سنين. والله يهدي سركم، ما أقول غير هذا الشي. وعبالك أنا راضية عالسوا؟ لا والله ما راضية، لأن عندي بنية ما أريد أشوف هيجي يوم بيها. صح السوا غلط وما راح أسامحه عليه، بس الحقد اللي يعمي البشر يخليه يتصرف بدون وعي، وخلي يري وعي يخلي يريد بس ينتقم من الذوق، ما يفكر بالنتيجة. بس اللي يفهمه
الانتقام. لابا وقعت دمعتي، جابتني الحضنها، باست راسها، مست راسها وصارت تمسد بشعري. شميت بثوبها ريحة محنة من ما شامتها بحضن أمي. وأصلا ما أتذكر يوم خلتني بحضنها. لو سألتني شبيك ما بيك، بقيت بحضنها وأبكي بدون صوت، وكل شوية أدنق وتبوسني براسي. عجيب أمرها، شنو أمي كانت تقول عنها حقيرة ما تحب أحد، تالي هسه ما شفت منها غير المعاملة الطيبة رغم الصعب، بس ما قبلت على تصرف ابنها وياي. بعدتني عنها ولزمت وجهي بيدها. أم أحلام قومي يا بنيتي، قولي يا الله وغسلي وجهك وصعدي ارتاحي بغرفتك، وقل ما يصيبنا اللي إلا ما كتب الله لنا. يمه المكتوب عالجبين لازم تشوفه العين، وهذا حظك من الله، وهذا المكتوب على قصتك تحملي، وإن شاء الله يا ربك يريح قلبك. لابا كلامها مثل مهدئ، أحس نفسي ارتاحت. قمت من يمها، صاحت الفاطمة قالت لها صعدي موت أخوك لغرفتها. صعدنا أنا وفاطمة، شفت ضرغام بالشرباية أم نفر، وواحد نزلها من السطح حديد حطها بالغرفة نصبها، وفاطمة راحت جابت فراش وفرشتها. الغرفة بيها بوفية صغيرة عليها فراشات، وبيها مواعين بالخانة الأولى، وجوا بيها 4 كوميديات، 2 بيهن معاليق للملابس و2 صغار. ضرغام هاي الغرفة صارت جاهزة. لابا ابتسمت كمجاملة، قلت لي شكرا تعبتك. ضرغام تعبك راحة يابا، شو مسوين قابل. لابا تركوني ونزلوا. سديت الباب، نزعت شالي واخذت الجنطة ارتب بالملابس، احطن بالبوفية. جريت العلبة مالت الذهب، طلعت القلادة، شقد كنت فرحانة بيها، بس بعد اللي صار نزعتها لأن كرهتها مثل ما كرهت صاحبه. أحس اسمه هو منقوش عليها حبل يخنقني. رجعتها لعلبتها، خليتها على الميز، ناوي ارجعها اليه. بقيت قاعدة للوحدة بالليل. اتصلت بمحمد، طمنته على وضعي، وهم طمنت على وضع ابوي. بعدها سديتها، بدت انام، بس انحصرت. قمت طلعت بدون حجاب، اكيد كلها نايمة. نزلت على كيف، دخلت للتواليت. بعدها بقيت مترددة، عطشانة، استحي ادخل للمطبخ، تالي ما تحملت، رحت شربت ماي ورديت اصعد. اتفاجأت بدخول ضرغام، يمكن كان بالحديقة. شلون فشله شافني بدون حجاب. تركته وصعدت. بعدها بآخر درجة صار بوجهه راهب ينشف بشعره. باوع لي وباوع الجهة الأسفل بيها ضرغام واقف ما ادري شي يسوي. ما اهتميت له، تعديته وكملت طريقي للغرفة. سديت الباب، لحظة انفتح بقوة. لما تراجعت لورا عبالي هجوم. دخل وسد الباب، وهو وجهه أحسه راح ينفجر من العصبية. حكى هو صاك أسنانه ويتغضب مني. راهب شو سوى نازلة بدون حجاب. لابا ما شامة قفا ايدي، بعدكم قاعدين. حكيتها وردت وجهي، ما حسيت غير دفعني على الحائط. احس عظامي تكسرت. ردت ابعد عني. هو حاصرني بجسمه، وخر عني. راهب ليش تخافين الضعفين بيدي من الازمج. لا ابتسمت باستهزاء، الظاهر نسيت كلامي من قلت لك صرت اكرهك من تلمسني. اكرهك؟ تعرف شنو اكرهك؟ ضربني على حلقي بقفا ايده. اختنقت ودموعي غصب عني. جرا بكيت، قلت له يا الله وخر عني. هاي جيتك على مود تضربني وتهيني، بس ما هامك الحجاب. راهب صوتك لا اقلب خلقتك، وبعدين لا عريانة بحجة كلها نايمة وما حد يشوفك. اسمعي ولك حجابك ما ينزل من راسك قدام ضرغام، وتراك ما اريد حالك حال فاطمة تلبسين دشاديش اعراض. وإذا لمحتك لابسة تراك والكعبة أمزقة عليك، فاهمة؟ لابا مو هامك وما تحبني وكله تمثيل. بعد عليش مهتم بلبسي وبحجابي؟ البس اللي يعجبني وبكيفي. كنت أحكي وناشخ. راهب لا تختبرين صبري وياك، جري عدل وصيري خوش آدمية، ولا عبالك ناسي حكايتك مال اليوم الصبح، وحتى حكاياتك القديمة وأغلاطك مسجلهن جبتهن يمي حتى طلعهن كلهن. لا بادرت وجهي عنه وابتسمت بطرف شفتي استهزأ بكلامه. سحبني لصدره وإيده محاوط بيها خصري، والإيد الثانية لافها فوق ورا راسي. مغرب وجهي من وجهه، اقترب أكثر يمذني، تلامست بشرته بخدي. لا إراديا رجف جسمي، مو حب وإنما خوف ورهبة. أخاف يرجع يقترب مني غصب عني.
همس بصوت: راهب وليش قمتي ترجفين؟ لا، بقيت ساكتة وتنفس سريع، بس ما منعت نفسي أبعده عني. هو كان لازمني بقوة، ثبتني بجسمه. راهب ليش خايفة؟ صوت دقات قلبك صرت أسمعهن من قوة دقاته. هيك تخافين مني؟ لا لا، وكرهك مو بس أخاف منك، ولأن مثلك ما إلهم أمان. راهب منا وجاي راح تكرهيني أكثر. لارا تركني وطلع. قعدت وأنا حاطة إيدي على قلبي، أريده يهدي. شوكت يبطل ينبض من يكون غريب مني. شوكت راح يكرهه ويشوفه إنسان عادي حاله حال أي شخص. ما أدري، تمنيت أقتلعه وأخلي حجابه مكانه حتى ما ينبض الواحد ما يستاهل. قمت بوعت الحلقة بالماية عبالي شفتي وارمة من ضربته، بس ما بيها شي لأن كانت الضربة خفيفة. ما قدرت أنام لأن مكاني متغير، والبارحة ما نمت، بقيت قاعدة الوجه الصبح. التفكير دخل راسي. تالي غفيت بدون ما أحس نفسي ما قعد غير الساعة ب11 الصبح. بوعت الساعة ايش قد نايمة ولا حسيت بنفسي. لبست حجابي ونزلت، لقيتهم قاعدين كلهم بالصالة يشربون شاي. صارت عن عيني بعينه، خزرني لأن ما نزعت التراك. ما اهتميت، وأمها هم صاحت لي، رحت قعدت يمها بعد ما غسلت. أم أحلام فطيم يما صب لخيتي الشاي. لا ايش قد طيبة هاي المرة، ولا كان أبوي هجم بيتها، بالعكس أتحسها شايلة محنة بقلبها عجيبة، ومستحيل مثلها يكون شايل حقد. أخذت الاستكان من فاطمة. راهب كل ما يحاول يحكي وياها تسوي روحها ما تسمعه، مبينة طبعها صعب وزعلها طويل. أم أحلام والله قلبي طق على أحلام وجهالها. بيبي ذبغام خابر أمك وخالتك خلي يجن وهم يحضرن عرس أخوهم. ذبغام صار بيبي، بس أبوي اليوم خفارة باكر ينزل استراحة بالليل. اتصل بي حتى يجيب هن باكر بإذن الله. لا عرفت ايش تقصد بناتها الاثنين الباقيات، لأن أعرف عمي عنده 3 بنات. طول ما كنت قاعدة يتخازى وياي مخازر اللي يشوفه عبالك يريد ياكلني. تالي قال: أنا طالع لا تسوون غدا، رايح أجيب جاهز. أم أحلام زين بعدك تعرف بالأصول. راهب مقبولة منك يا الغالية، بس مو اللي ببالك، بس أنا مشتهي السمك ورايح أجيب. لا ما يعرف إذا ما يفشل ولا يشمر، بس معه. راح ساعة ورجع جايب علاليق. ما اهتميت ولا باوعت له، سويت روحي حتى ما أشوفه. رحت للحمام توضيت وطلعت الغرفة الحجية صليت بيها. كملت وطلعت لقيتهم يصلون بالصالة. بعدها قعدت يمها. أم أحلام لا تحطمين روحك بالقعدة يمي، يما صرتي بنيتنا منه وبينه، والبيت بيتك. قومي ويا فطيم جهزن الغدا، اريدك انتي وياها خيات، لا تستحين. لارا قمت صدق فشلة ابقى قاعدة. كلامها ما ضوجني، بالعكس خلاني افرح لان تعاملني بحنية وبطيبة عكس ابنها من المطبخ. فاطمة مدري ايش بيها، ذابتها على الصامت ما تحكي، دوب اسمع صوتها. قالت بصوت ناس: فاطمة حضر الزلاطة والطبشي. لا رطتني للماعين وجابت الطبشي والخيار والطماطة، غسلتها وانطيتها اياه. سويتها بشقة وياها، قلت لها ما تظل بس ثوم، شنو كله جهزتي انتي؟ ابتسمت بهدوء ودارت وجهها تحضر بالسمك تخلي على الخبز بالصحن. اخذت السفرة مديتها، وانا خليت للماعين الزلايط والصينية وشلتها ورحت للصالة. دنقت وأحطها، رفعت راسي: شو هذا؟ خزوني وأشياء اللي براسه معنى روحي. دخيل ربك بس لا تتخاذر. عفت وطلعت وأنا دردم بقلبي. حسيت خطوات وراي، انتبهت له. اجى للمطبخ، فتح الثلاجة، طلع بطل ماي شرب منه ورجعه قبل ما يطلع. قال هو قريب مني: راهب دني مرة ثانية وشوف شلون أمدك بنصهم وأقطع الحزام على ظهرك. لا ما يرتاح إذا ما ينغصني بكلمة. عافني وراح. رحت وراه بس انسدت نفسي على الأكل لأن سمعني بكلامه وشبه. رحت قعدت يمهم. أم راهب حطت قدامي سمكة ما تدري ابنها: أم أحلام اكلي يمه، ما تعشيتي البارحة واليوم بدون ريوق، إذا ما أكلتي أزعل وياك. لارا ايش قد حبيتها هالمرة، عبالك طفلة قدامها وتقنع بي إذا ما أكلت تزعل مني. ما ردت أفشلها، مديت ايدي بس ما أكل السمك. ذكرت حكايته من قال هو مشتهي السمك. جريت خبزة وصرت آكل بس خبز وأغمس بالطرشي. أم أحلام: يا وليش عمه شنو هذا أكلك؟ أكليلك لحمة تلزمه قلبك، أكو واحد يغمس خبز وطرشي. لا قلت لها عمه ما أحب السمك. انتبهت له، باوعلي ورفع حاجبه، يدري
بسبب كلامه ما أكلت. راهب عوفية حجيل ياكل بضفسه ينفع نفسه. أم أحلام أنت بس لا تتدخل بيها وهي تاكل. لارا ابتسمت على قصف تقصفه لبنها كل شوية تفشله. الله لا يوقع واحد بلسانها ويخليها تزعل منه إلا الطين عيشته بزعلها. باوعت له بشماته على أبزاله ما اهتميت داس على الكل دوسة ونص. تقول مفجوع ووزنه ثابت لا يزيد ولا ينقص، وانا بحصرة اكل شوية شي حلو وكل اكله لازم احسب سعراته الحرارية خاف تسبب سمنة. هو طالع ران سايد لا تفيد وياه سعرات ولا بطيخ. ام احلام يوم فاطمة قومي قلي كباب المرت اخوش ما تحب السمك. لا رادت تقوم فاطمة قلت لها لا لا اقعدي لو اريد انا اقوم اسوي لنفسي والله شبعت. قوة قنعتها وراهب بس ينافق ما عاجبه تالي ما تحمل وشمر الحجاية. راهب حجية ليش آكل ذاك المطبخ وتروح تخدم نفسها مو فاطمة تخدمها. لا فشلني دنقت ما حكيت بس أمه جاوبت مكاني. أم أحلام وحق روح الزهرة إذا ما بطلت سوالفك آخذها وأردها لأبوها بيدي وأنا الممنونة وأطلب يسامحنا على سويتنا وين صايرة بيها دولة بيا عشرة تاخذ بنت الوادم وتجيبها وياك بدون رضا أهلها. والله ما نمت على ساعة آخذها بيدي أردها لأبوها. راهب حتى قبل لا توصل أذبحها. أم أحلام تايهت لك بالتلوادة. راهب ترى هي مرتي وأكيد ما أكيد تايهت لي لأن ما عندها أهل بيهم حظ. لو بيهم حظ صدق كان شفت الزلمة بيهم أجا سأل وراها بس لأن نثايا ما بيهم ولا دفع ولا نفع يخافون كل من يقول يا روحي. لا ردت أقله لا ولا رجل بحظ مو بس أهل بس لزمت لساني الخاطر أمه استحيت منها. نهض وراح يغسل وأنا وفاطمة لمينا الأكل وهي أخذت الشاي بيمهم يشربون. انطيته كوب ترسته إلا ترس قد يشرب شاي قلبه أسود بلون الشاي يمكن إذا سحبوا منه دم يطلع مثل أسود. كمل وبعدها صعد لغرفته قال راح أنام قعدوني بالأربعة يجي قاسم. ضرغام هم راح للاستقبال ينام وأنا وفاطمة والحجية بقينا بغرفته كل وحدة حطت مخدة جوا راسها وتمددت نسولف واحنا مشطولين. اخذتنا السوالف على ايام قبل والحجية تحجينا شلون كانت تخيط قبل وتشتغل هي وبناتها. انقهرت على عيشتهم لان كل هذا صار بيهم بسبب امي وابوي. صارت الساعة بالأربعة الحجية قالت لفاطمة قومي قعدي اخوك عنده طلعة. راحت فاطمة شوية وشفته عبر من يم الباب على متونة الخاولي. سمعنا صوت الجرس راح ضرغام فتح الباب واجا قال بيبي ام قاسم بالباب. قامت الحجية وفاطمة وقالت تعاي يمهن هاي ام قاسم حكيت لك عنها اختي الما جابتها امي. قمت طلعت وياهن وشفتها قاعدة بالصالة هي وبنية شابة. رحت سلمت عليها والغريب ام راهب قالت لها هاي مرة راهب. المرة فتحت عليها متفاجئة وام راهب قعدت وحكت لها السالفة كلها ما ضمت عنها شي. اتعجبت على علاقتهم صدق عبالك اخوات. وام قاسم طول ما كانت مراهب تحكي وهي تصفق بإيد. كنت قاعدة بصف البنية بعد ما انتهى حديثهن التفت الحجية إلي أم أحلام السويرة سارة زينة بيبي الحمد لله. أم أحلام بشري شلون صارت أمك وش وقت الله يسهل إلهم يرجعون. سارة العملية الحمد لله نجحت وهسه فترة نقاهة كم يوم يرجعون. أم قاسم خطية أخوي صار شهر متعذب ويا مرته الله يشفيها ويقومها بالسلامة. أماها بس يرجعون إن شاء الله. فاتحي أخوك بالموضوع ترى ما تلقين أحسن منها. لارا أباوع للبنية توزع ابتسامات. التفت لتي وقالت سارة وين الله ويقبل ابنها بيا إلا أطشن شكليت. لارا ضحكت على سالفتها قلت لها ليش وش بيك حتى ما يقبل بيك. سارة عود هو كبير وأنا صغيرة ما يقبل بحظي ما يدري غافلة علي ما أنطي. لا مو بنية سمينه سبورتية إلا بعد الحدود بسرعة تبيع ميانه عبالك تعرفك من سنين. حبيت حالتها الاجتماعية ومحبوبة. بقينا ندردش أنا وياها سألتها جد عمرك. سارة 19. لا ها يعني أنت السادس الإعدادي بتخالة. شنو هاي انطت لزمت إيدي والضحكة شاقة حلقها. سارة عام بين عرفتيني أكيد حاكي راهب عني سمعت من عمتي هو رجلك أصدقاء من الطفولة أكيد حاكي له شي. لا انطيني نفسك مجال وأخذي نفس يا معودة اختكتي.
لارا: والله ما أحب شي، بس صار حديث بسيط بالسيارة وما أعرف غير عمرك بي مرحلة واصلة بالدراسة. سارة: يمه قلبي الصغير لا يتحمل، جابني قالب الشهرة ما يبغى لي إذا يسولف. لارا ضحكت قلت لها: ترى ما قال أحبها. لارا: خرب أنتي سينما حب الإجبار يعني. سارة: إذا ما قبل أخطفه واغتصبه وأنعل يومه بويه هو زلمة لو. لارا: أضحك، والله ضحكتيني من صدق، الله يفرحك إن شاء الله. سارة: أقلك خيتو انطيني رقمك. لارا: الله يبلاك شنو انتي كارثة. رديت لها رقمي، رمشت بالتليفون، تليفوني عفته فوق. قلت لها راح أسجل الرقم يمي. شوي وترخصا راحن. الليل بعد العشاء اتصل ضرغام بأمه وفهمناه باشر يجين خوات راهب. ما أعرف ليش خفت ولزمت قلبي من هين خاف يطلع عن عدوانيات مثل أخوه.